Hello everyone, Assalamu alaikum everyone. Today we're going to see conditionals type 2 ولا the second. سبق لينا last time هضرنا على type 0 و type 1 ولا the first one. شفنا some examples, شفنا some uses, forms and an exercise. دونك اللي ما شافش الفيديو ديال last time دونك هادشي اللي شفناه في الدرس السابق. دونك type 1 و type 0 شفنا an exercise. هذا هو التمرين اللي خدمناه. دونك راه كاين الحل في الفيديو اللي شفناه قبل. So today غنشوفو type 2. An example, we have a person that is stuck in an island. واحد الشخص اللي تحطم له شي قارب وحصل في واحد الجزيرة. دونك ما عندوش وسيلة نقل حاليا انه يتنقل بها لهيز هوم. دونك الحاجة الوحيدة اللي كيدير دابا ولا اللي ممكن انه يديرها هو انه يماجيني، يتصور ولا يتخيل انه عنده الاجنحة. دونك غيقول لنا لو كانوا عندي الاجنحة، كون كان عندي الاجنحة دابا كون راه مشيت لماي هوم. اوكي، ولكن هادشي واش ممكن؟ بطبيعة الحال نو. It's something impossible انه يوقع دابا. كنهضروا على situation في البريزنت. دونك باش نوصلوا هذه in English بالconditionals type 2 شنو غنقولوا؟ if I had wings. دونك هذا هو الشرط. if I had wings إلا شفتوا معايا هذا الفعل كاين في الباست واخا كنهضروا على شي حاجة في البريزنت حيت كنيماجينيو. so if I had wings كما I would ولا I could fly back home. اوكي، would ولا could كنستعملوا واحد فيهم وبجوج هما correct. اوكي، so إلا شفتوا معايا هنايا الفيرب الأول في البارت 1 ولا الكلوز ديال if clause استعملنا فيها الباست simple، وهنايا استعملنا would ولا could زائد الانفينيتيف. اوكي، ديما كنستعملوا الباست. اليوز فوقاش كنستعملها الكونديشنالز تايب 2 هو when we have unreal present situations ولا imagination or giving advice. كنستعملوه في شي حاجه اللي impossible توقع في البريزنت، شي حاجه كنيماجينيوها غير في البريزنت، ولا to give advice. نشوفوا more examples. we have here a person who is sick وجا عنده واحد الشخص قال له what's the problem I have fever. غيقول له علاش ما تمشيش للهوسبيتال؟ كنت بلاصتك وراه مشيت للهوسبيتال. so if I were you I would go to the hospital. if I were you I would go to the hospital. واحد الملاحظة بالنسبة لwere، هاد were هي الverb to be في الباست. اوكي، وكتعرفوا انه الverb to be في الباست هي I was, he was, she was, they were, we were, you were. دونك were كنستعملوها غير مع البلورال، ولكن هنا في الconditionals type 2 كاينه I واستعملنا were. علاش؟ because it's conditionals type 2 و because كنوصلوا بها واحد الفكره ديال انه كما impossible هادشي اللي تنقولوه يوقع، راه impossible نجمعوا I مع were، ولكن في الكونديشنالز كنجمعوهم باش نبينوا ان هادشي اللي تنقولوا راه غير imagination. اوكي، دونك ما تنقولوش I was، ما تنقولوش he was. في الكونديشنالز تايب 2 ديما عقلوا على هادي تنديروا were الا كان الverb to be. example number 2 if there weren't a quarantine lockdown I could travel to Spain. دونك حنا دابا في واحد الفتره ديال الحجر الصحي اللي هي الكوارنتين ولا اللوك داون. لو انه ما كناش دابا في حجر صحي I could travel to Spain، نقدر نسافر to Spain. so إلا لاحظتوا معايا هنا درنا weren't نفس الحاجة الverb to be وهنا negative. another example there is a boy that هذا البوي كان كيتسارع مثلا في شي بلاصة، شاف واحد الشخص ولا واحد الكار تيبيع فيها الايس كريم. قلب في هيز بوكيت وما لقاش الماني. قال كون انني لو انني جبت معايا سام ماني دابا غنشري الايس كريم، ولكن ما جبتش معايا ماني اذا ما غنشريش الايس كريم. دونك if I brought some money I could ولا I would buy an ice cream. so هنا استعملنا نفس الحاجه الverb to bring في الباست. دونك الافعال كاملين اللي كنستعملوا مع if اللي كيمشيو مع if تيكونوا في الباست، والافعال كاملين اللي تيكونوا مورا الفاصله تنديروا could ولا would زائد الانفينيتيف. اوكي، عقلوا على هذه الفورم. الconditionals type 2 subject if I sorry الverb في الباست simple had كنديروا كاما subject عاوتاني
اي سبجكت يقدر يكون نفس السبجكت بحال في البارت الاولى، يقدر يكونوا دي سبجكت اللي هما مختلفين. سو سبجكت would ولا could زائد الفيرب في الانفينيتيف. so this is the if clause، وهذه كامله هي الريزلت كلوز. علاش كنسميوها ريزلت كلوز؟ حيت هي اللي كنهضروا فيها على النتيجه ديال الاف كلوز. اوكي، نشوفوا ان اكسرسايز. fill in with the right verb forms. تعطيو لي ثلاثه الجمل باش نستعمل فيهم الكونديشنالز تايب 2. نفترضوا انا ما قالوش لي لا كونديشنال تايب 2 لا 1 لا، قالوا لي put the verbs into the right forms. يقدروا يتعطوا في التنسز بحال هكا. نشوفوا مثلا if you spoke Chinese he understand you. تلاقيتي واحد الشخص كيهضر غير اللغه الصينيه، قلت لك كون هضرتي معاه بالصينيه غيفهمك، ولكن ما كتهضرش الصينيه دونك ما غيفهمكش. so if you spoke هنايا والverb to speak هو الverb to speak في الباست، وكاينه if دونك الفعل اللي كاين مع if كاين في الباست اوتوماتيكلي هنايا غنديروا would ولا could زائد الانفينيتيف ديال هذا الفعل. دونك هذا الفعل ما نبدلوش، دونك غنقولوا could understand. علاش درنا could understand؟ حيت عندنا الباست هنايا كاينه if مع الباست اوتوماتيكلي دير could زائد الفيرب. الثانيه if I know the time I would tell you. سولك شي واحد شحال الساعه غتقول له لو انني كنت كنعرف دابا شحال الساعه كون راه قلت لك، ولكن راه ما عنديش الساعه. اوكي، سو غنقرا الجمله كامله. if I know the time I would tell you. هنايا كاينه I would tell you، would tell بمعنى البارت الثانيه في الكونديشنالز هي ديك الريزلت كلوز اللي كتكون فيها would زائد الانفينيتيف ولا could زائد الانفينيتيف. دونك شنو بقى لنا هنايا؟ بقى لنا الباست، دونك غنحول هذا الفعل للباست. اوكي، new. 3 if he be a lion he eat that criminal. we imagine if he be a lion لو كان أسدا he eat that criminal كون التهم ذاك الكريمنال ذاك المجرم مثلا. هاد كيفاش غنعرف ان هاد الجمله هذه conditionals type 2؟ هو من الجمله نفسها، بمعنى ما يمكنش واحد الشخص يكون lion دونك راه غير imagination في البريزنت، ما عندناش شي اشاره للباست لا للفيوتشر لا والو، دونك راه بريزنت. دونك شنو غنقولوا؟ if I were دونك الفيرب to be ديما were، ما كيهمناش الفاعل اللي كاين، هي شي اي سبجكت كاين تنديرو were. هي هنايا غنديرو would ولا could زائد هاد الانفينيتيف ديال هاد الفيرب. so he would eat that criminal. دونك هذه الطريقه اللي ممكن نحط بها الكونديشنالز ولا اللي كيتحط بها ولا اللي كيتخدم بها الكونديشنالز تايب 2. الطريقه الثانيه rewrite the sentences as suggested، وهذه من بين الطرق الاكثر استعمالا في الامتحانات. اعطوني جمله I don't have a car I can't travel. الا لاحظتوا معايا الجمله كاينه في البريزنت I don't have I can't. اوكي، ما حد كاينه في البريزنت اوتوماتيكلي غنستعمل تايب 2، بمعنى غنقلب على الفيرب اللي هو ديال if clause غنديرو في الباست، والاخر غندير could ولا would. دونك شنو غنقول؟ if I had a car I could travel. منين جبنا هاد حولنا هاد have هادي للباست وحيدنا النيجاتيف don't. شفنا لاست تايم تنقولوا الا كاينه النيجاتيف هنايا تكون هنا الافيرماتيف والعكس صحيح. هنايا travel كنخليوها في الانفينيتيف، وكود هي ديال الكونديشنالز تايب 2. الثانيه you should revise your lessons. this is an advice. تعطات لي advice تستعمل فيها expression ديال advice اوتوماتيكلي. الا عطاوني advice وقالوا لي if راه I were you I would، هذه كوبي كولي if I were you I would، هذه غير حفظوها الا كانت الادفايس. وكنقلب هنايا اش من verb تستعمل مع داك should ولا كاينه revise كنديرها هنايا. so if I were you I would revise my lessons. okay, so these are some ideas about the conditionals type 2. I hope it's clear.